تصريحات نارية تشعل الجدل في السعودية. أسطورة حراسة المرمى السعودية يوجه انتقادات مباشرة للحارس المغربي ياسين بونو بعد مباراة الهلال والشباب، فما الذي قاله بالضبط؟ أثار النجم السعودي السابق محمد الدعيع جدلا واسعا بعد تصريحاته الأخيرة التي انتقد فيها أداء حارس نادي الهلال السعودي ياسين بونو، وذلك عقب المواجهة التي جمعت الهلال بنادي الشباب ضمن المنافسات المحلية. وخلال ظهوره في برنامج دورينا غير، تحدث الدعيع بصراحة عن أداء الحارس المغربي، معتبرا أن بونو يمر بفترة صعبة على المستوى الفني هذا الموسم. الدعيع أكد أن المشكلة الأساسية لا تتعلق فقط بالتصديات بل بالتواصل داخل أرضية الملعب، حيث قال إن بونو يعاني من ضعف في التواصل مع المدافعين، وهو ما يؤثر بشكل مباشر على تنظيم الخط الخلفي أثناء المباراة. وأضاف أن حارس المرمى الحديث لم يعد دوره يقتصر على حماية الشباك فقط، بل أصبح قائدا حقيقيا للدفاع، مطالبا بتوجيه مستمر وتنظيم دائم لتحركات اللاعبين. وأشار أسطورة الحراسة السعودية إلى أن غياب التوجيه الدفاعي من الحارس قد يكون أحد الأسباب الرئيسية وراء استقبال الهلال لعدد من الأهداف في الفترة الأخيرة، سواء في البطولات المحلية أو المشاركات القارية. وأكد أن هذا الجانب يجب معالجته بسرعة من طرف الطاقم التقني، خاصة مع ضغط المباريات وتطلعات جماهير الهلال لتحقيق الألقاب. ورغم الانتقادات، يرى متابعون أن ياسين بونو يظل أحد أفضل حراس المرمى في المنطقة، بالنظر إلى مستواه الكبير الذي قدمه سابقا مع المنتخب المغربي والهلال، ما يجعل هذه المرحلة ربما مجرد تراجع مؤقت يمكن تجاوزه سريعا. تصريحات الدعيع قسمت آراء الجماهير. هل فعلا يعاني بونو من مشاكل فنية هذا الموسم، أم أن الانتقادات مبالغ فيها؟ شاركونا رأيكم في التعليقات، ولا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس لمتابعة آخر أخبار الكرة العربية